عسلامة الناس الكل، باش نحوي لكم؟ لاباس عليكم؟ رمضانكم مبروك وان شاء الله ربي يحييكم الامثال وتصوموا بصحة البدن. نتصور برشا ناس باش تعرف الوجه هذايا وتتفكروه bien bien. انا ريما العبدلي، اصيلة ولاية صفاقس، لاعبة بالمنتخب الوطني رياضة المعوقين وصاحبة فضية الالعاب البارالمبية بالبرازيل الاخرانية بالكل. تصور برشا ناس شافتني، برشا ناس تفرجت فيا وشجعتني، ويرحم والديكم، بارك الله فيكم. معناتها juste الفيديو هذايا نطلب منكم حاجة واحده، s'il vous plaît، s'il vous plaît، s'il vous plaît، s'il vous plaît. نحب صوتي يوصل، نحب الناس الكل تعرف الحكاية هذيا، واذا كان فما possibilité الناس تتفاعل معايا، je vous remercie الناس الكل ورحم والديكم، بارك الله فيكم. Max de j'aime، max de partage، الله يخليكم وتعملوا عليا انا مزية، خاطر بالحق معناتها البيبان الكل في تونس، ما نعرفش علاش الوضع نتاعنا بالطريقة هذه، معناتها aucune idée. حبيت عملت الفيديو هذايا juste باش نوري لبرشا ناس الوضعيات وشنو المثال من العباد اللي تراو فيهم في التلفزة، معناتها العبد لله واحدة منهم. معناتها توقعت انه مثلا واحدة كيفي انايا مش يجي نهار هي حلمت كل الناس الكل، مش نتخرج، مش نعمل، مش كذا، مش كذا، مش كذا، وباش نولي نخدم وباش نولي وباش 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 حسن وضعية الدار، نعاون بابا، نعاون امي، نعاون روحي bien sûr. لكن هذا الكل كان مجرد حلمة. ريما العبدلي، 29 سنة، فضية الألعاب الأولمبية، برونزية بطولة العالم في قطر، و bac plus 5، master ingénierie financière في l'IHEC. مشكلتي انا تويكا شنية؟ انا بالضبط توا عندي 6 شهور ما غير منحة تدريب. مانيش راني نلوم في اشخاص، مانيش نلوم في حتى حد. عاطلة عن العمل من 2010، من غير خدمة. وحتى الواحد كي دخل l'équipe nationale توقع انه ظروفه باش تتحسن وباش يولي وباش يولي وباش يولي. اما في الحق معناتها انا واحدة من الناس، معناتها صحيح يقولوا voilà انت عامله médaille، خذيت فلوس وكل شيء. صحيح خذيت فلوس، اما عاونت بها حتى انا عندي دارنا، عاونتهم، عاونت روحي وكذا. لكن في الاخر الفلوس راهي ما تدومش، فهمت؟ ما عندهاش وين باش توصل بيا الفلوس، معناتها مصيرها يجيها نهار وتوفى، معناتها فهمت؟ نلوج على خدمة توا عندي سنين، نحاول ال maximum. مشكلتهم الوحيدة مع ريما العبدلي ماهوش شنو اللي فما لهنا، ماهوش شنو اللي عندها في ذراعها. مشكلتها الوحيدة ان هي handicapée، الإعاقة، اني انا handicapée. في صفاقس معروفة، منطقة صناعية poudrière، presque دورتها معمل معمل. مشكلتهم الوحيدة ريما، الإجابة presque عندهم الناس الكل ما نخدموش معاقين. نمشي نعمل des entretiens في البنوك ويعيطوا لي وكل شيء كل شيء، خاطر ما يشوفوش، معناتها ما يرونيش en direct. يشوفوني en direct يقولوا لي désolé، handicapée، ما نجموش نخدموك. العباد تخاف منك، اقسم بالله العلي العظيم. هو سيدي رمضان، واحد فما بنك معناتها مشيت عملت عنده entretien، اقسم بالله ما جاوبتني، قالت لي désolée، ما شاء الله عليك، ال fiche تعديت على فكرة الطيارة على الاخر، تعمل flèche في الاخر بالروج بستيلو الاحمر، تفكرها عندي كي تو. عملت لي كتبت handicapée بستيلو الاحمر. بعت لك بشوي بشوي، حبيت نشوف الحكاية شنو وكذا، وصلت وعرفت انه الحكاية معناتها juste انت قصيره، العباد تخاف منك. واو، مالا raison. en tout cas تمشي الأهل أعلى هرم السلطة، quel que soit وزير وما يتبعه، يجي يقول لك désolé، كان مش نخدم راني خدمت غيرك. سامحني، انا راني مشني كي غيري، اما زاد راني معناتها مشني احسن من غيري ومشني اقل من غيري. لكن غيري ما عملش اللي انا عملته. غيري ما مشاش championnat du monde وعمل médaille، ما مشاش الاولمبيك وعمل médaille. وصلت دول العالم، دول العالم تحكي بريما العبدلي، تحكي بشخصية ريما العبدلي، تحكي بال caractère نتاع ريما العبدلي. لكن في تونس ما حد ما هو مستعرف بيا لهنا. علاش؟ ما نعرفش، مش ما نعرفش، plutôt خاطرني handicapée. بلادنا مازالت ما تقبلش للشخص المعاق. alors là ما نعرفش شنو معناتها، فهمتني؟ وين باش نجم نوصل، وين نجم نعمل، ما نعرفش. هذا الفيديو بالنسبة لي انا كان ماهوش حل، نعرف، اما يمكن ينجم يلقى لي حل، فهمت؟ من 2010 نلوج على خدمه، master ingénierie financière، عاطلة عن العمل. ما فهمتش انا، يقولوا لي. به مثلا مش نقولوا راهو ال public، راهو معناتها الوظيفة العمومية مسكره. انا مشكلتي لا وظيفة عموميه ولا وظيفة معناتها ولا خواص. الخواص désolé handicapé، والوظيفة العمومية مسكره، وحتى لو كان معناتها مش تتحل، عارفه مانيش باش نلقى فيها بلاصة معناتها، فهمت؟ علاش؟ ما نعرفش. يمكن يلوجوا على، عرفت، الطفلة الطويلة والمزيانه وال beau gosse وكذا و décolleté و mini وفازات هذوكم الكل. انا désolée، ما نجمش نكون هكاك pour le moment. انايا كما قلت لكم قبيلك، راني حتى تقولوا في l'équipe nationale شيخين بالسفرات وكذا، اما راهو زاد فما تعب. انا مش ننور بلاد، ننور بلادي، فهمت؟ بالرغم من الظروف هذيك الكل، هاكم تشوفوا كل شيء. انا دلوقتي قاعدة نحضر ال championnat du monde ان شاء الله bientôt في لندن. ان شاء الله يا ربي نحاول ال maximum نعطي من قلبي واكثر اني انا déjà قاعدة نترينا معناتها، وشوف صباح وعشية presque نترينا يوميا صباح وعشية باش نوصل نحقق performance معين ونوصل نحقق حاجة للبلاد هذيا، فهمتني؟ اللي هي ما نجمش نقول ما عطاتني شيء، عطاتني فرصة اني انا نمثلها. لكن هذايا مش sport، مش يدوم لي ديما، راه مش باش نبقى ديما sportive. حتى فما عندي حياتي الشخصيه، معناتها باش نعرس ونجيب صغار وكذا كذا. وقتها انا شنو معناتها؟ اللي عملته الكل مشى هكاك على الفشوش. عاد تقولي مش كان انت بطلة، صحيح مش كان انا، اما الاخرين ما عملوش اللي عملته انا. امانك تونس، يعيشك يا تونس. راني bac plus 5 من 2012، 2010 licenciée، عندي من licence appliquée en finance، championnat du monde 2015، 2016 les Jeux olympiques، من جانفي 2017 الى اليوم الناسي هذا من غير حتى منحة تدريب. حتى كنت ناخذ في منحة تدريب 170 دينار في الشهر. تو لم قلنا بها وحسنوها شويه، كي حسنوها ما عادش ناخذ في حتى فرنك. لا عندي لا ما نصرف لا حد شيء. والمنحه هذيك تبقى انت في ال sport، تبقى معك و suivant الترتيب نتاعك. ما خرجت من ال sport، bye bye، تصبح على خير، يعطيكم الصحه. برغم الظروف الكل هذيك مازلت لابسه تريكو تونس و déjà قاعدة نتصور بيه، خاطر محبة تونس راهي مش بالعباد، راه مش باللي صاير الكل. انا مليانة صغيره، انا بابا يخدم في ال militaire، علمني نحب بلادي، علمني كي نسمع النشيد الوطني متعدي بحذا lycée، نسمع النشيد الوطني ناقف ونحييه حتى من ورا السور، ميسالش نستناه لين يكمل وبعد نتعدى. علمني نحب البلاد هذيك، وهي الحاجة ذي اللي مخليتني اني انا نكمل وميسالش وكذا وكذا. mais non، سامحوني، يوصل الانسان معناتها تمشي لهرم السلطة تقول له خدمني، معناتها امانك هاو ال fiche نتاعي، هاو كذا، هاو اش عامله، هاو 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 هاو، فهمتني؟ comme انسان compétent quel que soit معناتها، فهمت؟ جي يقول لك كان مش نخدمك راني خدمت غيرك، ولا الاخر يسمعك باهي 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 باهي. الناس الكل فرحه تتصور معاك، تروح من championnat du monde الاذاعات والتلفز والناس الكل تتصور معاك. قبل ال championnat du monde ما يسمع بك حد، قبل الاولمبيك ما يسمع بك حتى حد، ما يعرفك حتى حد. ما حتى كان سمعوا بيك ماشي كيف كيف، يجيو يتصوروا معاك وفازات وحكايات، وبعد في الاخر حتى يراك في الشارع ما يراكش، ما يعرفكش. ما عادش نواب في مجلس النواب على جهة صفاقس. نهار الوزيرة جات يحكي مع جيت نحكي معاه كل شيء، دز روحه معايا، قال لي النايب هو، والله نسيت حتى اسمه، قال يحكي مع الوزيرة، قال لها نحن عاونا معاها وانا والله لا نعرف له وجه عينين في راس، ما نعرفوش، ما ريتوش قبل، ما نعرفوش. جي يقدم في بروحه comme quoi عاوني، ما عاونيش، ما عاوني حد. انا في البلاد هذه عاوني انسان برك اللي هو علي القنفودي، المدرب نتاعي، صابر معايا ويضرب معايا على الاخر، مسكين انسان زاد jeune diplômé، تبارك الله ال palmarès نتاعو مش ما شاء الله، معناتها champion du monde olympique وعطى على العمل زاد كيفي من 2012. مشكلة ان انت تعطي ما فماش معناتها contrepartie، حتى شيء، ما فما حتى شيء. ما نعرفش انا شنو الحل في هذا الكل، ما نعرفش. والله ما انت aucune idée. كانت منيتي انا صغيرة اني انا ندخل سلك الحرس، سلك الجيش، سلك معناتها السلك الحاكم، نحن نقولوا الحاكم بصفة عامه، خاطر انا ديما نرى بابا باك لابس هكا tenue وكل فازير، ونبدا نغزر لهم كيفاش يبداو هكا فك النظام نتاعهم وكل الحاجات الكل، نقول يا محلاهم، فهمت؟ لا يوم من الناس هذا نتمنى اني انا، اما لا غالب، هيك خلقت ربي، ما نجمش. انا ال handicap نتاعي انا قصيره، pas plus que ça، قصيرة في ال taille وكهو، à l'âge de 29 ans، تو عمري 29 سنه، طول المتر 25 ولا متر 21، ما معناتها ما نجمش نكون في ال militaire، فهمت؟ اما امنيتي انا تويك اذا كان بلادي معناتها انا عطيت هذا الكل ومازلت باش نعطي ومازلت صابره ومازلت مش نقدم وكل شيء. اذا كان هذاك الكل ما يخليليش بلادي اني انا ناكل خبزه مع الناس اللي موجودة تو تاكل في الجاتو مش تاكل في الخبز، فهمتني؟ هذاك ما يخوليش اني انا نكون معاهم. ما فهمت شنو طالبين. اذا كان بلادي طالبه دمي، انا نقول لهم هاكم هزوا تويكا نعطيكم الدم وخذوا، مسالش. نحب نخدم، انا نحب ناكل خبز حلال. البرامج نتاع الالعاب اللي موجودة تويكا في التلفز وكل شيء، يقولوا لي شارك تو يقبلوك وكذا وكذا. انا ما نقول حتى شيء، انا نقول لهم نحب ناكل خبزه تعب عليها بعرق جبيني، وانا اللي تعب عليها. نحب ناكل خبزه حلال، راني ما نحبش على حاجة حرام، راني juste نحب على خبزة حلال كيف الناس الكل. راني ما طالبه حتى شيء من البلاد هذية، juste حاجة برك، اغزروا لي انا ك compétence، اغزروا لي انا شنو عطيت للبلاد هذه، وانتم احكموا وحدكم. راني طالبه juste حاجة حلال وكاو، مع حلال ربي، لقمة حلال كيف الناس الكل، وتعتبروني كيف الناس الكل. راني صحيح handicapée، petite taille، والناس الكل تعرفني على فكره، شخصيتي قوية برشا، لكن اذا كان انت معناتها من كل بلاصة تمشي وتضرب معناتها عرفت ماشي بقلبك مش لعب، فهمت؟ تربيه الرجال وكذا وامشي و vas-y وكل شيء، وفي الاخر ما تلقى حتى شيء. في الاخر راني مسيري نهار مش نكبر، معناتها مسيري نهار مش نولي مراة عزوزه، على الاقل نلقى شكون يخدمني. نعرف دارنا مش تلوحني، نعرف كل شيء، اما quand même bac plus 5، champion olympique، champion du monde، وتويك نحضر championnat du monde. شنو معناتها؟ قبل championnat du monde 2015 نصحح على contrat البرونزيه ناخذ عليها 10 ملايين، يوصلوني 4 ملايين و250. قلت لهم الباقي وين؟ قالوا لي TVA للدوله. بطاله بطاله والدولة تاخذ عليا TVA اكثر من الشطر. ما نعرفش. en tout cas، s'il vous plaît، مرة اخرى تعملوا مزية عليا انا ريما العبدلي، équipe nationale handicapée، تعملوا مزية، maximum de partage. نحب صوتي يوصل للناس الكل ونحب الناس الكل تسمع حكايتي هذه. و s'il vous plaît، s'il vous plaît، مرة اخرى، مرة اخرى، max de partage، ويعيشكم وبارك الله فيكم. و désolée طولت عليكم شويه، وان شاء الله شهية طيبة ونهاركم طيب، والسلام عليكم.